خذوه خذوه خذوه، جمعوا الحجر بس. الله، انا ثانوس يا حبيبي. شو يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنار أسطوري Gamer معكم اليوم مقطع جديد من لعبة فورتنايت. بداية صرنا حوالي اسبوع ما نزلنا عن فورتنايت، لكن اكيد عودتنا راح بتكون رهيبة مع طور ال end game اللي ضافوه فورتنايت من حوالي يومين. بعرف اني تأخرت وكان المفروض اني انزل مقطع يمكن امبارح او اول امبارح حتى، لكن للاسف يعني ما بعرف، ما كنت عم صور فورتنايت، كنت مشغول شوي بمقاطع فيفا. فطبعا فكرة الطور هذا وبكل بساطة انك تبدا بتدخل game عادي، يا بيدخلوك مع الافنجرز يا بيدخلوك مع ثانوس، فانت وحظك يعني ممكن تجي مع الافنجرز او مع ثانوس. طور جدا رهيب حرفيا، واكيد اغلب الناس جربته. فبتمنى قبل ما نبدا يعني دامكم زر like، اشتركوا بالقناة اذا ما كنتوا مشتركين، وصلونا هيك 6000 like، عدد حلو على مقاطع فورتنايت مشان نستمر. فخلونا ما نطول كثير بالكلام وندخل على اول game. okay انا مع الافنجرز هالمرة. يلا اول game عادي، ما عندي مشكلة، ان شاء الله انه يعطونا شيء حلو، لانه في طبعا دراعات ايرون مان وفي درع كابتن امريكا. okay يا الله على الموسيقى الاسطورية يا جماعة، والله الموسيقى مو طبيعية. شوف شوف الكنز هاد، اول ما بتنزل بيكون معك سلاحين اللي اصلا ما حدا بيستخدمهم، وبيعطوك كنز اللي ممكن تلاقي فيه يعني اي شيء خاص بالافنجرز. وطبعا يعني انا بتمنى صراحة انه يطلع لي ايدين ايرون مان، بيكونوا شيء جدا اسطوري. فخلينا نتامل. ايه هي هي وين جاي انت؟ okay روح بعيد. يا رب يا رب. okay مطرقة ثور، والله انها اسطورية المطرقة. شوف شوف شو الحلو، انك لما بتكسر بتجمع لك موارد، يعني شوف مواردي عم بتزيد لما كسرها. شوف يا الله الموارد بدك بتزيد. شوف لا هيك ما بعرف اذا بتزيد ولا لا، بس بهذيك الطريقة شوف والله بتزيد الموارد بشكل اسطوري. okay مهمتنا نحن كافنجرز انه لازم نحمي الاحجار وما نخلي. okay شو في هنيك؟ طيب هي هدي هدي نروح اخذ هاي. خريطة خريطة. okay okay ممكن انه نلاقي فيها شيء ثاني. فعم اقول مهمتنا انه لازم نحمي الاحجار وما نخلي اولاد ثانوس انه يوصلوا لها. طبعا انت ممكن تلاقي الاشياء هاي الخاصة بالافنجرز بالصناديق العادية، مو ضروري انك تروح وتفتح كنز وما بعرف شو. okay لا اخذ اول حجر. يا الله ال power stone، حجر القوة، مهارات تسلق من الصغر. ايوه تعال ان شاء الله يا رب، ان شاء الله ما يطلعوا لي ثور مرة ثانية. يا اخي شو بدي بمطرقة ثور، صار طلعت لي مليون مرة. okay الحجر الجاي اجى، الحجر الجاي اجى، حجر ال reality stone. okay لازم نحمية لازم نحمية. نزل عند ثانوس بالضبط تقريبا، لازم اننا نحمية. انطلق يا فتى بسرعة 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 بسرعة، لازم اني اروح عليه، لازم اني اروح عليه. اخذه، لا اله الا الله، كل الاحجار عم تنزل عندهم يا جماعة. خد يا الله حرام، كانت قتلة مرتبة والله. okay اجى ثانوس، خلينا نروح. دعسوه دعسوه، خلينا نروح ندعس ثانوس. والله ما له قصدة، والله ما له قصدة، لسه هلا اجيت. okay ال time stone، ال time stone. لا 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 والله ما بتاخذوه، كل شوي عم ياخذوها الاحجار كلها. عنا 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 خلص ال time stone عنا. ساحميك ايها ال time stone. طيب خلي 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 ثانوس يقرب بس. خلي oh shit. اوه والله اسطورية القتلة. هي هي على مين عم تطلقوا كمان؟ خلص boom، ابلع ابلع. الله وينه؟ لا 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 لا. ثانوس، ثانوس، والله دمجت ثانوس والله. يا الله جلدوه جلدوه، اساطير والله، والله اساطير. شو هالشغل هذا؟ هذا الشغل الحلو. ما بعرف ليش الكل كرهان ثانوس ومع الافنجرز. وثانوس عامل يا دوب مبادرة. هي هي الحجر الازرق هون. شوف انا لحالي عند الحجر الازرق، ساحميك ايها الحجر. oh shit. oh shit، ابلع ابلع. الله oh shit، ابلع. والله ما في حجر. الله يا الجلد. اوه الحمد لله اجوا اصدقائي يحموني عاد، الحمد لله. okay في واحد اجا. الله يا الجلد، الله يا الجلد، الله يا الجلد، والله دعس. الله ادعسه ادعسه ادعسه، لا تخليه. يا سلام 10 قتلات صرت، والله اني رهيب. الله يا جلد، والله health ي 6. ابلع. يا سلام على ال aim. وابلع وابلع. متت. لا اخذوا ال time stone. يا الله ما عاد باقي لهم شيء، وانا صار لي ساعة عم بحمي ال time stone واخر شيء ياخذوه. خذ. يا سلام الجلد. ابلع. انزل لي بس، انزل لي بس. ابلع بس. يلا دمجتني ال zone، بس يلا ما في مشكلة، ما بقي غير حجرة واحد. الله والله من غير ما اصد. وابلع وابلع. يا سلام على ال aim. Respawn is off. اخذوا كل الحجار، اخذوا كل الحجار، لقد اندعسنا يا شباب. اول game حلو، اول game ال Avengers. يبدو اننا خسرنا، اندعسنا، بس والله 14 قتلة عدد حلو ما له سهل. okay هالمرة انا مع ثانوس. yes. okay لازم نجمع الاحجار من اولها، تمام؟ فهذا الهدف. okay اول حجر ال soul stone، ال soul stone عنا ال soul stone. يلا خذ ال soul stone. wow شي 5 6 وما كانوا ياخذوه لحد الان. ليش؟ مستحيل يكون في ناس من اللي ضدنا هنيك، لانه ال event. oh يا سلام، صار في حدا ثانوس بالموضوع، صار في ثانوس، اول ثانوس. okay اجى الحجر الثاني، حجر الفضاء، حجر الفضاء. okay وابلع. الله يا الجلد، اول قتله. تاخذ الحجر الثاني. الله عليكم اساطير والله. بدي يصير ثاني. oh shit، وينه اللي ضربني بس؟ وينه؟ ها بالسهم يا كلب، بس شوفك بس. قلبي اعطيني براكين، خليني عم طير بالجو، لانه غير هيك يبدو ما راح اخذ الحجر اول واحد. okay okay الحجر الجاي اجى، الحجر الجاي اجى، ال power stone. يلا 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 بسرعة بسرعة بسرعة. اوه شوف لما كنت هنيك ما اخذته، كنت هلا بسولتي قبل ما اموت. okay ليكني ليكني صرت قريب منه. لا مليون واحد صار عنده. تعال يا Iron Man تعال. ابلع قتلوه. ابلع ايها ال Iron Man ابلع. سأجلدك يا كلب. وينك؟ الله يا الجلد. يلا يلا خذوا الحجر، خذوا الحجر. الله يا الجلد، الله. اخذنا الحجر ولا لسه؟ لا لا. الله. خلاص. okay الحجر الاصفر. يا رب يا رب بينزل. شوف وين بينزلوني، باخر الدنيا عن الحجار. يلا خذ الحجر. الله عليك. الحجر الاحمر، الحجر الاحمر. شوف الحجر الاحمر مين عنده. يا الله كل ما بدي اروح على حجر شوف اخذوه. يلا باقي لنا الحجر البنفسجي بس. يلا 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 يلا، ها خذوه خذوه خذوه. تعال يا هاي الحجر تعال. لا يا ثانوس واقف عم تتفرج عليهم. ثانوس المفروض يدعسهم. هدوا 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 خلص انا اوه الله. حلو حلو حلو، اخذنا حجر، باقي لنا هذا الحجر بس، باقي لنا هذا الحجر بس. استنى خدني معك، خدني معك. كفو، الله عليك. خلاص دعس الوضع صار. الله يا الجلد، باقي واحد، باقي اثنين، لا مو واحد. فوز يا حبيبي، يا سلام. Balance restored، عاد التوازن. Wow والله دور حلو يا اخي. مع ثانوس يبدو انه الفوز شبه مضمون، فخليني مع ثانوس احسن. بس بدي صير ثانوس شي مرة، ما بدي ضل من ابناء، ما بدي ضل من ابناء ثانوس، بدي صير ثانوس. انا بدي اكون ثانوس واقعد اقضي على الناس واحدث التوازن في الكون. Okay انا مع ثانوس كمان هالمرة. اوه والله ال skin رهيب يا حظه. طيب شوف هالمرة لازم اني اخذ واحد من ال Infinity Stones. شوف رجليه كيف. انا بعرف 4 اصابع او 5 اصابع، بس 3 اصابع هاي اول مرة بدرى فيها. اوه خلينا نروح على ال stone. يا ربي يا ربي، دائما في ناس قريبة منه، ليش ما بينزل عندي؟ شوف هاي اخذوا، اخذنا ال Reality Stone. يلا رح بساويني، رح ضل فوق تمام مشان نكون اقرب للمكان اللي بدي اروح له. هاي انا اخذ هاي، اي مكان بينزل فيه ال stone انا معه. يلا شوف شوف وين، كل ما بكون شوف هو بعيد اصلا، بعيد باخر الدنيا، يعني انا الحق يا حدا غيري. الله الله، واخيرا رح اخذ الحجر. جمع ال Power Stone، power yep boy. المفروض انا اصير ثانوس بعد شوي. Okay okay يلا يلا، بطريقة بطريقة بطريقة. Tilted؟ لا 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 تقول Tilted، لا تقول Tilted. Okay okay مو ب Tilted، مو ب Tilted. يلا انا رح اخذ الحجر. Okay okay خلص خلص، انا اسف انا اسف انا اسف. ثانوس شو قاعد عم يا جماعة؟ إذا ما إجا ثانوس ساعدنا شو بدنا نساوي؟ بس بضربة واحدة بيموت الكل، وقاعد ما واقف هنيك. يا ريت أنا أصير ثانوس والله لأجل الدنيا كلها. تعال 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 عندي عندي عندي، ليك عم يوقع لتحت بسرعة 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 قبل ما حدا يجي له. لا لا أمانة، لا حدا يروح، لا حدا يروح قبلي، لا حدا يروح قبلي، لا حدا يروح قبلي. شوف الحجرين بجنب بعض، هلا بنجتمع نحن بندعسهم. Okay نزل الحجر الأخير، وين راح بينزل؟ شوف هذا واقف عم يتمشى بال shotgun. لا noob هذا على الاخر. يا سلام، لا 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 في واحد جاي. يا كلب اللي عم تطلق يا كلب. حيوان حيوان، شوف هلا وين رح ينزلوني. رجع اجى الحجر الازرق، شوف رجع نزل بنفس المكان. يمكن الحجرين بجنب بعض يا جماعة. سلام عليكم، يا رب يا رب يا رب. Yep boy اخذت الحجر. يلا ساوني ثانوس شي مرة، ساوني. يلا يلا خذوا خذوا صاحبي خذوا، انا عم بالهيون، انا عم بالهيون، خذوا خذوا لو سمحت. لا مات. طيب ساوني ثانوس انا يا جماعة، صرت مجمع حجرين وما ساوني ثانوس. Yep boy تعال تعال تعال. يا ربي الا ما نزل لتحت. ثانوس ثانوس جلدهم جلدهم ثانوس. لا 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 ساوني انا ثانوس. طيب اوه يا الجلد. Okay الحجر الاصفر. طيب انت مبسوط بحالك كثير يعني؟ ابلع يا حظك يا حظك يا noob. يا ربي اوه الا ما واحد اجاني يا ربي. والله اذا بصير ثانوس لادعسهم دعس. حاطين علامة ثانوس هون ولا له مبين. يا كلب لسه ما نزلت انا، يا حيوان يا حيوان يا حيوان، والله انك كلب والله انك كلب. اوه ليكو الحجر ما حدا عنده، اقتله بس اقتله بس. لا حول ولا قوة الا بالله. يا حيوان يا حيوان، مو وقته مو وقته. يا كلب يا ثور. هذا من كل عالم عم يطلق بال shotgun. ال respawn is off. يا سلام لقد متنا. شوف باقي اثنين غيري بس. Wow على الدعسه، wow على الدعسه. خلص ارجوكم ارجوكم، خلص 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 خلص. وانا اسف جدا جدا جدا. لا اله الا الله، مو باقي غير انا لا حول ولا. اصلا ثانوس مو حلو والله حرام. انا مجمع الحجار ولا صرت ثانوس ولا مرة، مجمع حجرين. افتح مظلة وخليني بالجو يلا، لانه اذا ما لقيت الحجر واخذته ما حيمشي الحال. لازم اول حجر اخذه انا، تمام؟ اذا اخذت انا اول حجر بصير ثانوس فورا. ايوه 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 عندي، بس لا حدا يحاول، لا حدا يحاول، الحجر عندي. يلا يا رب يا رب انا ثانوس يا رب. لا يا جماعة والله كذب. اخي الله ياخذ الطور، الله ياخذ الطور يا جماعة. مليون واحد عرفان الخطة. لا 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 لا. يلا انا معك، انا معك، روح بس روح. يا رب يا رب الحجر عندي يا رب. يلا يلا يلا، ها بسم الله بسم الله. بس يا حيوان انت وياه. واخيرا ثانوس، يا سلام والله لاجل الجلد. شوف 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 الناس، شوف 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 شوف. واو خذوه خذوه خذوه، جمعوا الحجر بس. الله انا ثانوس يا حبيبي. تعالوا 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 تعالوا. تعالوا ارقصوا معي. تعال يا تعال. شو ده؟ يا الله تعال يلا يلا يلا. يلا الحجر الجديد رح ينزل ونحن قاعدين عم نلعب. هاي اخذ ال high ground. يلا هاي. لا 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 تدمجني، لا تدمجني، لا تدمجني. خلص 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 خلص، انا اسف انا اسف انا اسف انا اسف، انا غلطان. موت يا كلب موت. اهرب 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 يا ولد اهرب. لا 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 متت يا الله. والله ثانوس رهيب قوي قوي مو طبيعي. شوف المدينة شو عملوا فيها يا الله. خذوها خذوا الحجر، حدا ياخذ الحجر بس. يلا انا راح اخذه، ما حدا بده ياخذ الحجر، انا باخذ الحجر. لا يا كلب يبوي الحجر ملكي. شت الله يا الجلد. ثانوس هي انا ساعدتك، اخذت حجر، صرت اخذ انا لحالي 3 احجار يا جماعة. no captain no please captain cap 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 cap. الله يا الجلد، خذ الحجر بس، خذ الحجر بس، خذ الحجر بس. الله الله يا جلد، خلاص خلاص اندعستوا، لقد حكم عليكم بالموت. هاي 4 كلهم مجتمعين فوق الجبل. يلا يا شباب يلا يا شباب خلينا ندعسهم. الله يا الجلد، باقي 2، باقي 2، وينهم؟ باقي 1، وينك؟ هاي الله انا قتلت اخر 3 او اخر 4. يا سلام. اعطيه اعطيه راسه، تعال تعال. والله طور رهيب، واخيرا اخذت ثانوس. واخيرا انا لما باخذ ثانوس بفوزكم، هاي مشان تكونوا عارفانين بس. والله دعس الوضع، والله دعس. فبهيك بنقدر نقول وصلنا لنهاية هذا المقطع. بتمنى الطور عجبكم، بتمنى استمتعتوا بهذا المقطع. لا تنسوا ال like واشتركوا بالقناة اذا ما كنتوا مشتركين. وصلونا عدد منيح من اللايكات، 6000 7000 like، يعني هيك مشان ننزل فورتنايت كمان وكمان. وشكرا لكل واحد اشترك بالقناة وفعل الجرس. بدنا نوصل 300,000 مشترك قبل شهر رمضان المبارك، ما بقي لنا كثير، ما بقي لنا كثير، اقل من 10,000، فوصلونا اياها باسرع وقت ممكن. وايضا ما بقي كثير لشهر رمضان المبارك، ف يعني اشترك بالقناة واضغط like، ما راح تخسر شيء، وانشروا المقطع مشان نوصل مشتركين كتار باسرع وقت ممكن. شكرا لكل واحد تابع هذا المقطع. فبس هذا اللي كان عندي اليوم، في امان الله.